دخل صاحبتك والناس بقاو يتفرجوا فيك، راه حشومه، ça va pas. طالعه في دروج يتفرجوا فيك. لا لا، كنت تدخلها للدار عندكم وعيشوا بك جيران، راه حشومه. ولا ما شافوكش. ولا ما شافوكش، هذيك راه ستره مزيانه. انت عندك مشكل مع الجيران، ماشي مع الله. كنخافوا حنا من الله وكنخافوا من سيدنا. ومن الجيران. ومن الجيران. المخزن ما كيظلم حد، لا ظلم حتى يظلمك. اذا انت كتخاف من الله والمخزن والجيران. كنخافوا من سيدنا وكنخافوا. شنو هي الفاكهة اللي معروفة بها ميريكان؟ ماكدو. شنو هي؟ شنو السمية هذه؟ فول فولا في الدارجة، فولا فولا، ماشي كلي كلي ولا خلوة؟ ها خلوة خلوة، هو فولا خلوة. شحال ديال كلوة؟ شنو المزيان ديال شوي هذا ولا هذا؟ هذا دوق شوية، هذا شامة، لا لا والو، هو هذا مزيان. مزيان. فولا فولا. اي، فولا فولا. ديال ديال غمي. ديال الغنمي هاي. نعم. هاي. هي هذه. هي هذه. هي هذه، الله بارك عليا، الله يخلف. امين. الله يخلف. بسم الله. بسم الله. زين هادشي. زوين. واه لطيف. مزيان ديال الرجل. اي، زين زين. مزيان ديال الرجل، ياه. اي، ديال الجسم. ياه. جسم مزيان، وخليناكم صحة. عطيك الصحة. بارك الله عليك. بارك الله. شكرا. شكرا. شكرا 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 بزاف، تحياتي، الله يحفظكم بالصحة. الله يعاونك، شكرا، يعطيك الصحة. اخويا، بالصحة والراحة، الله يحفظكم. السلام عليكم، الله يعاونك. شوية ديك oui the lamb testicle. اكبر خطر كيهدد المغرب والمغاربة هما هاد الزلايجيه. ولكن شكون هما هاد الزلايجيه؟ في الاول الزلايجي كانت كتقال على دوك المغاربة اللي النهار وما طال وهما مدابزين كيدافعوا على سرقه الزليج المغربي التقليدي والقفطان ديالنا، والحكاية بدات في مكسيكو وبونو مول الضحكه. اما حاليا ولاو جيش الكتروني، الدور ديالو التمجيد والتطبيل بكره واصيله لاي انجاز داروا المغرب. مفهوم الوطنية وحب الوطن عندهم مقتصر فقط على حب ناصر بوريطه والقجع وتقديس قرارات الحكومة والتطبيل. عندنا البنان والتيران وكعب الغزال وغنظموا كاس العالم، هادشي كامل مزيان. وانني كيخلصوني الكابرانات ولا انني كنشوش على انجازات المغرب. رسالة لهذا الجيش الالكتروني: بارك ما تخباو ورا الوطنية الزائفة، لانكم مهما مجدتم ومهما حاربتم اي واحد كينتقد بالعقل وبالمنطق، ما عمركم غطلعوا grade ولا غتزاد فيكم. شي كاين شي زليجيه تسحب لهم، كيسحب لهم انا صافي فاش تعلمت الدارجة صافي بغيت نبقى هنا، صافي كيسحب لي مغرب غربه كذا كذا. سير، انا راه بغيت الامريكان، صافي الامريكان ما بغى لا. واحد الدري عنده واحد الكليب زوين، nice hot dog، what's name؟ play كاتشيك، no attack، no attack. كذا مالو هذا؟ صراحة انسان هذا، ريح ريح، اسي اسي، الله يحفظك. واحد الدري. ديما راجع. ديما راجع. الوقت البنات الا حصل الاستاذ شي وحده كتنقال ولا ما حافظاش ولا شي حاجة كيبغي يسلخنا، كدير راسها سخفات ولا فيها الجنون. فحنا كان اللي سخفات كنهز انا واحد الولد صاحبي، كنا صحاح شويه، كنهزوها كنديوها الاداره. وحنا قلت لذاك الولد صاحبي، قلت له دابا كنهزو البنات هكا وكنديوهم direct الاداره، علاش ما نبقاش ندور مع الدورة ونبوسو فيهم ونعنقوا عاد نديهم الادارة في نص الطريق؟ قال لي صافي. ولات لي سخفات كنهزوها كنديوها مع الدورة كنبوسوها وداك الشيء، لان المدرسة ما تخرج دير كثر، كنعنقوها ونبوسوها ونديوها الادارة. من بعد واحد النهار واحد القوالبيه تمايا، قال الاستاذ ما حافظاش، بغى يضربها وهي طيح، oui طايحة وكتفركل وسخفات. قال الاستاذ عفاك كلمة ديوها الادارة تما، يشوف يديروا لها، حيت الادارة كتكون تما الفرمليه ولا داك الشيء، كيفيقوها ويديروا لها الريحة. هزيت انا وداك الولد درنا مع الدورة باش نبوسو ونعنقو كيف العادة، وهي تفيق لينا بنت الحرام، البنت صحيحه، اش كديروا هذا الحرام هذه في عينكم؟ بدات تسلخ فينا، غادي ضربها تبقى تغوت، يجي المدير. المهم قلنا لها اش غادي ديري؟ حنا غنكتموا السر ديالك بانك سخفتي، ما نقولهمش راه كتسلى، وانت عاوتاني ميكي هنا، الله يرضي عليك. صافي ودوزنا القضية بخير، شي ستر شي. دينا الادارة سخفانه زعما. وخلينا نكملوا الناس حكاية. يلا واخا. هذه حكاية. بدا عافاك مهدي، كمل مهدي. لا غيلوح، غيلوح عنده départ، غيلوح غيلوح مرموش مرموش غيلوح. ولكن dommage dommage dommage. رايجن درز، رايجن درز. Be aware of awakening the sleeping giant، يعني يحذر من إيقاظ هذا العملاق. طارت معزة، شنو هي why؟ علاش؟ غير سولتك.